نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن اتبع أثره واستنى بسنته إلى يوم القيامة وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، أن التقوى خير زاد ليوم المعاد. قال الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أيها الطلبة الكرام، تعددت نعم الله جل وعلا على عباده فأصبح الناس لا يستطيعون عدها. قال الله تبارك وتعالى: وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الله لغفور رحيم. ومن تلك النعم التي أسبغها الله جل وعلا على عباده وسائل التواصل الاجتماعي كالهواتف والبرامج والمواقع، فهي نعمة عظيمة لمن استغلها الاستغلال المفيد واستعملها فيما يضر المعبود. فبعد أن كان الناس يعانون من قلة التواصل فيما بينهم وصعوبة الوصول إلى المواقع المهمة وتحصيل المعلومات الضرورية لحياتهم، أصبحت الأمور أكثر تيسيرا وعونا على ذلك بعد ظهور وسائل التواصل الحديثة. فالحمد لله على تتابع نعمه وآلائه على عباده. لقد أصبح العالم بما فيه من قارات ودول ومدن كالقرية الصغيرة بسبب وجود شبكات الإنترنت ومواقع التواصل بين الناس، وقد حظيت بانتشار كبير على الصعيد المحلي والعالمي. فأصبح أغلب البشر من مختلف الجنسيات واللغات صغارا وكبارا ذكورا وإناثا يستخدمونها ويتواصلون عن طريقها بيسر وسهولة. أيها الضيوف الكرام، من إيجابيات استخدام تلك الشبكات والمواقع ما يلي: الأول، أنها تصبح للمستخدمين لها التواصل مع الأصدقاء عبر المدونات والكتابات والمحادثات الصوتية والفيديو. والثاني، أنه يمكن استخدام آلة التواصل مع الأصدقاء مع جميع فئات المجتمع كالأقارب والأصدقاء والطلاب والمدرسين وغيرهم. الثالث، أنها أصبحت من ضروريات الحياة اليومية، فأغلب الشباب والفتيات في وقتنا الحالي أصبح ميالا لاستخدامها أكثر من نشاطه العمل على أرض الواقع. أيها الطلبة الكرام، هذه بعض الإيجابيات حول وسائل ومواقع التواصل الاجتماعي. أما سلبياتها فهي كثيرة، منها: الأول، التعلق بها وإدمان التعامل معها والجلوس أمامها ساعات طويلة، مما